بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي قناة محمد فلوق 24، تحت زيهم دي فيديوهات اليوم تيزي سوق المركب التجاري بالناظور. كيف كاينه غنزع الاجواء رمضان يقارب على الابواب، غنزع المنتوجات الغذائية ثيني الشباكيه، غنزع تصاريح التجار من قادمانيه. كيف كاين؟ اذا ايثما قوم تواجد شارع الجيش الملكي. قيمة كاين غنزات بعض اني زوزان الشباكيه، انغزا ماركة نتيني ذي الانواع ذي الاثمنه. ماركة الشباكيه اسمه. ماركة نتيني الشباكيه ماره انزع الانواع بركي رمضان على الابواب، غادي نستوضى به على خير وبخير. انغزا الرواج ممشي كوا ذي اجواء رمضان ان شاء الله. اقتراب فتح الحدود انظم يتعاون التجار. قيمة كاينه وتكتبوا لايك باش هذوم ديال كل جديد. قوم تواجد لنا يتغايز جندي شارع الجيش الملكي، غاسل انواع واشكال الشباكيه زي صناع الشباكيه. قيمة كاينه اثن السقسه الشباكيه ما باش تصنع ذا الرواج التجاري يتوقع عندنا تادي شارع الجيش الملكي. شحال الصباح جوج انواع الشباكيه. واه سمان انواع يغاوم ذا الشباكيه. واه. السلام عليكم. وعليكم السلام. عسلامتكم. الله يسلمك. شي كواش الشغرة موي تحت. رمضان مبارك سعيد. رمضان مبارك. واه. اللهم بلغنا رمضان. امين يا رب العالمين. واش كوا الحركة هذه؟ الحمد لله. كلشي مليح. كلشي موجود ان شاء الله. كلشي موجود ياك. كلشي موجود ان شاء الله. نديروا المجهود وربي يوفق، الله يوفق. امين امين يا رب العالمين. مي تصنع الدنيشك. بابيو شو انا بابيو. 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 تبارك الله الصنعات. كنتمناو من الله تكون احسن شباكيه، هادشي اللي كنتمناو من الله. العالم ان شاء وان الله. شاء الله. وقوم يبقى يزدد شارع الجيش الملكي. وربي يوفق. وما باش توارب. وديما نحن في خدمتكم. امين ان شاء الله. ديما يا رب احسن العالمين. client في العالم. واه من تقاضي المشاهدين على حساب قدوم رمضان. لازم كلشي موجود، مرحبا بكم. الانواع كاينين 10 حتى 12. ياك. كاين البنانه، كاين القريوشه اللي بالجنجلان، كاين الحمراء. ثاني تمشي سقاني. البنان. ايتا. مسمن. المسمن. واه. زيد ايتا. بابيو. بابيو. كاين القريوش، ها القريوش، هاي هذه هي القريوش. ثلاث بابيو. هاي عرفت من المقله هاي. هاي واه تبارك الله. القريوشه ثانيتا. هذيك الحمراء. شحال هكا ثانيتا؟ 40 درهم. 40 درهم القريوشه. 40 درهم. وهذه 40 درهم. 40 درهم 16. 50 درهم. هي الحمراء. 40 درهم. تبارك الله. لا حشمتنا انا تدريها. ايوا جنا لي السيور سيور ما يمي. مرحبا. ها هات مازيغ تعرف الدنيا هانيه. اخر يلا زيد قوم الورقة مبستيله. ها واه تمين تاعنا ثاني تا. ورقة بسطيله. بسطيلة. طعمان زيت بسطيله، البريوات، الحنجه، كل شيء. تبارك الله. ارخو نغش رمضان اقبال الورقة. واه ان شاء الله، واه كثير عواشر واه. ذي كوا ذي رمضان كوا. اللهم بلغنا رمضان واه. امين يا رب العالمين. زامي مشطه، احسن ورقة ها. قوم تبارك الله، قوم ربعت من الورقة البستيله. قوم مش تصنع اني عما سواي زرين بستيله ما مش تصنع. قوم ثانيتا. واه مليح. هو رشيد مفتاح مع رشيد، ها رشيد. واه قوم عاود يجنغني عاود ما مشيت كاع الورقة البستيله. احسن ورقة تبارك الله. ورقة في العالم. احسن ورقة في العالم ياك. واه ايوا غادي نجربوا منها ان شاء الله. ها زيت بروبا من المقله. أقا رمضان نغش رمضان وقتي من الورقة. لا لا. ولا بود زي. واه. الورقة غير زدت ها. واه واه تبارك الله تزت. واه مش تزتني احسن زي نقدر ياك. مرحبا شارع المراكي واه. نيشان واه تبارك الله هذيك كابي البركة. ان شاء الله التوفيق. ايوا التوفيق ان شاء الله. المجهود باش يبلغ احسن شباكيه واحسن ورقة. وان شاء الله الله. يوفق. بنادم هذيك احسن ديال العمل نسوى الاتقان وهل الاتقان. اللهم لك الحمد، الحمد لله والشكر. هذا من تكون ربي غاسل شنو راسي. اشوف بشكيطور عليه بشكيطور شنو خلفو. اللي غتشفنا نغ الانواع غاكذني. كاين الكريوش. كريوش. 50 درهم الحماعه هذيك. بنان. بابيو. بابيو. مسمن. مسمن. الحمراء. حمراء. شحال الثمن؟ بريوز 4000 فرنك هادو. 4000 كاملين هادو. واه. هادو اللي تحت 5000. 5000 هادو. قروض. حاجة مزيانه هذيك. واه هذيك سلو. شحال كيسلوني؟ كاين فلوس 16000 فرنك. 16000 فرنك. 12 12. 12000. اذا قوم 12000 يسلو. يوني هذيك. منين وسلون جوز 12000. سلون جوز 12000. ونين قاوي تاع 8000. وقاوي 8000. 8000 شونين بريوات قاوي. بريوات. 100 دورو. قاوي 100 دورو. شونين الحلاوة الباستيل. قوم غاسل باستيليس غاسل. لا مرة نقاوي. وقاوي مرة. مرة نقاوي. شحال هكا؟ 70 درهم. 70 درهم تبارك الله. هذا ولكن يفاسنوا. ها قوم. بلغاو الجنجلان. جنزلة مو قوت الثمن تي تقمم. تم تبارك الله. من المليح او التم. من تعلم. لا وين البلغه. البلغة. واه. ها حتى البلغني واه شحال كان البلغني؟ 100 دورو. 100 دورو 5000. تين بريوات. بريوات. تبارك الله قوم بريوات. ها قوم ثاني. بريوات الجوز. بريوات الجوز صافي تغسل لي 100 260 دورو. قوم دعا برستيلا عاود غاسل دعا اذا ما شاء الله. اذا يتما قوم ننتقل غاي الجنغني يتصنع الشباكيه ذنيتا ذي شارع يوسف بن تشفين. نموت تيد غاي جمو مشان نغني قيمة كين غنث غا داخر انغزا ما مشيت كي تصنع ذي الاشكال ذي الانواع اغاث ذان الشباكيه يسوجاد الى رمضان. 30 درهم الشباكيه. مش السلامة قومي خلات بين قيمتين وبدرنتشا جميع انواع الشباكيه. ثا قالي ثاني قريوشه قوم كخاص الزنجله قوم شتوري كبر تبارك الله. تبارك الله. انت كيتزوق العلو غزات نزائني تتسمع عن 16. مو تصنع ياك. اللهم بارك. عاود لها عاود لها. ها تقلبها هاي شفتها. اللهم بارك. وديك الماكينة شنو الدور ديالها هذه؟ هذيك كترقق العجينة شوية. كترققها. كترققها باش ما تبقاش. اللهم بارك. اشغال على اقل من وسع بس بجال دير مرة. واه ايوا. كيفاش كتصنع هذيك دي؟ هاكا كتصنع. والله العظيم ساهله. اوه تبارك ما شاء الله. اي صخر. اعجان ديالني وليدي تبارك الله. رمضان مبارك. العسل هذا. إذن يتمازي شارع الجيش الملكي شارع يوسف بن تشفين نستي وداني تغا المركب رمانيت من الزيتون تيني أنزا بعض أنواع التمور ذي الأثمنة نس. شحال نفقع مثلا ديك. لا قل موجود، قل الملح، ولكن اذا كاليتي الملح. كاليتي الملح. رخو خصك تسقسي بني دراح باللعمه اللي تكفي. تزد مع 10، تزد مع 10. مع الشرط تكدال بديك. تكدار ميرات تكدار النساء. هادشي الحاج الصباح مجهول المغرب. المغرب. مجهول المغربي واحد يجيب من عرفه 500 كيلو. بالنسبة للاردن كاع 10000 كيلو. لان الفرق جاوني الاردن. واجد الفرق مزيان، واجد ماشي الفرق مقرن، ولكن سنين سبحان حاجة سبحان. اللهم بارك. راك نيشان مارك نغنيه غيري. اقل سكري. واه. ومثلا لولو الامارات، مثلا العراق. العراق. هنا التماثيل. الامارات حيه. لقى 3300. 3300 كيلومتر هند. بالنسبة للاثمنه، خلينا الاثمنه اللي تسخنت وين اللي كاليتي المليح. خويا كمال، مقارنة كعمني عدو لا قبل كورونا الاثمنه الخومه مش كبير. تو قبل تسدبني لا. لا قبل كورونا تو غادي غرا طوال حتى 5 كيلو تو تلقى 25. مجدي قالت لازم ربما العشرة مش اللي سوى قال ولا ندير الشهر وهذه دار. خو شحال رفاق اللي هيني غير معني نخو شحال؟ لا وين مانيش بالنسبه، لا وين مانيش السكري. يقلدوني انت. السكري واحد سياني 50 درهم، سكري الامارات. الامارات هذه 50 درهم، 60 درهم الكيلو. دابا التمور كتجي من 2 درهم، دابا هادو منين كتجي؟ هذه التمور دابا كنطلقين عليها في السوشيال ميديا باللي راها مسمومة اللي هكذا، هذا هو الموضوع اللي كيدور عليها. هذه تمور جزائرية مشات لاسبانيا، من اسبانيا كتجي للمغرب، donc كيشوفها الطبيب ديال اسبانيا وكتدخل هنا للمرسى كيشوفها الطبيب ديال المغرب. السياسة بوحدها والتمور بوحدها. دابا حنا ملي كنقولوا الجزائرية كيما المغربي كيضيع في التجارة ديالو. ها المغربي لما تبعش هذه دابا التمور الجزائري شكون غادي تضيع؟ تضيع خوك المغربي ماشي الجزائري اللي غتضيع. هذه هي النقطة اللي بغينا. يعني هاد التمور كي لقيتي انت شخصيا ال qualité ديالها؟ شوف ال qualité ديال التمور كتهضر على راسها، الناس عارفين هي بايعه راسها كما نقولوا، هي ما محتاجش عاد نديروا لها الاشهار ولا ال publicité ولا شي حاجة. التمور هذه معروفة معروفة l'ancienne، يعني كتمشي تجيب راسها كما نقولوا. والاقبال ديال هذه الناس خصوصا مع اقتراب رمضان كيفاش؟ حاليا دابا كنا كنبيعوا التمور الجزائرية والتمور هذا العام هادو نقصوا حيدوا لها العشور، التمور الجزائرية ما كتعشرش في الديوان، يعني داكشي يعني تقام الثمن مزيان. une fois تقام الثمن مزيان دابا هي وتونس دايرة ثمن واحد، surtout في ال paquet ديال 2 كيلو. حاليا التمور ديال تونسية بحال انا ما عنديش المحل، كنبيع غير الجزائري ولا المجهول بحال هكا تمور الاردن. هذيك فيها تمور الناظور، هذيك تمور الناظور. ماشي الناظور، هذه تمور الناظور. زيدها غير النقطه. الله يرحم الوالدين. هذه تمور هذه كاين هذا الجهول، هذا الجهول، هذه تمور. بالنسبة للمجهول كنشجعوا دابا هذا العام كنشجعوا هذه ديال الاردن. هذه ديال الاردن. الله يرحم الوالدين. شحال فيها هذه من كيلو؟ هذه فيها 5 كيلو. 5 كيلو، تبارك الله. هذه الثمن ديالها فين وصل؟ هذه 5 كيلو كدير 400، ما بين 450، 430، 420، يعني على حساب الثمن ديالها باين. ولكن ال qualité ديالها مخيرة. ال qualité ديالها مزيانه، احسن من ديال اسرائيل. كاينه دابا التمور 5 كيلو مجهول بحال هكا، هذيك اللي ما خصناش نشجعوها، هذيك هي اللي نديروا عليها المقاطعه، كدير تقريبا دايرة 900 درهم، 1000 درهم 5 كيلو. هذيك التمور اسرائيلية، هذيك هي اللي ما خصناش نشجعوا ديال العرب بعدا. حنا عارفين شنو كنبيعوا، شنو كنشجعوا، شنو كنديروا المقاطعة. اللهم بارك. وهذه المجهول هي هذيك هي هذه هذيك ديال العرب. هذه هي ديال العبار ديال الاردن. اللهم بارك. بغيت نسولك حاجة اخرى، الاثمنه مقارنة مع العوام اللي فاتوا ملي كانوا كيجيو بني درهم دابا كتجي معشره، واش تزاد؟ لا ضروري كاين la différence، كاين فرق كبير ما تهضرش. زايد شوية. زايد بزاف. شحال تقريبا؟ بالنسبة اللي كنا هذه تقريبا هذه كنا كنبيعوا هذيك الوقت 40 درهم، 40 درهم. 30 درهم. دابا 50 درهم. هذه 50 درهم. هذا العام طاح العشور، اما حاليا واه غير هذه واحد 3 شهور كانت كدير 80 درهم، 90 درهم الكيلو هذه باش تعرف. وشكرا على مرحبا سيدي ورمضان مبارك. وعواشركم مبروكه، شكرا، رمضان كريم. الله يرحمك يا وليدي. ركز لي على الوجه ديما ديك الحاج. لا ديك انت ولا شوف السوق كامل انا لا ولا شي كلمة بحالك انت مطلوق لا خدم.